الزول في الاول مرحبا يسونسي لاشين كويزين كابيل ان شاء الله يخليكم بخير. اسايي بعد خمايو ون لا روسيت بيتزا غولي. هذه هي لا فارس. باش طويل غير في الاول ادخمر ديريكتومون يعني لا فارس نيا او ميم طون تسكنا لي زانغريديون. هذه نسعر خماد زمر مد من لابوال ناين الساعه فاش درونت اد استخدم مشطوح الزيت غمرسون دهن ثورة كيا ماذي حمو استخمر شويه البصل لي ساعه سنات تعقين البصل بزاف نتسطح كل واحد البصل ينيو شويه واش درنو فلفل هذا سنات تعقين دارتين قرانين شويه اتقلوه الواحد ومن بعد درنو لي معصول البوليان يعني دماغ شويه موصول عليه بزاف بالسطح هورا شويه نقلوه قبل وينه كي يقوم ومن بعد درنو بولينير لي زيبيس غير الفلفل بركان الملح الكركمه هورا مالك ملح كان تزرمو كيفما كاين خدمه هكا شويه ما تقولون بيان قبلويه فورا كاينين كيرني غاس شويه كان ومان فورا غاس خمر بوليني ولا نو لي زيبيس نعاون بالملح الفلفل بركان الكركمه هكا هذا النوع تقلوها كل واحد كامله تبغى ذون مليح هكايا الزمر نستنو من فنجال مع الكاس نص زقنا فنجال هكايا تقولون العاليه كيفاش كيقلن بيان تسعون نقول عاليه الزمر ما ترون تسكاف تخمم يعني يعني تبغى الزمر ما تخمم بولين تونبلاسي سلا فيونداشي ثورا هكا غيمي كوا البوليني سنسغاس كاين البصل ذي فلفل نيت جا شويه ساعه يعني هو انا مليح لكن يعني تنتحب بيان ابوليني كان يوا بيان سنسغاس تجا كوتي هذه بوحده يعني لقد يسميض هكايا هذا عاد هي لا باتني ثورا هكايا هي لا باتني لا بيتزا ذي سعر 600 غرام من فرينه ذي سعر 25 غرام من نفكيا اون بودر نفكيا لحظه سعر ذي 15 غرام من الخميره الخبز 15 غرام من 10 غرام من سبحتيه من السكر هذا حوايج عطاهم جبتو سطوحت الملح ذي سعر فرماج ثاني اون بورسيون سعر ثاني الشيف لافاش شيري كون يعني الساعه مكخام خدمت ها هي ذي سعر 5 مجاوين قرانين زيت الزمور اماني حما شويه موزغلن ذي سعر 40 سنتيلتر لازم تخمرو كي تزمر وتخدم معاك على حساب العجينه العجينه ما تعرف كم تلاق لاباتني لقيتي اليوم ماشي بزاف تلصقره بزاف و تعقدها بزاف داغ ديتو راه نخدم الحضانيه درنو سكورنيا الخميره درنو صبوط لا بورسيون فرماج هكا اسرنو الزيت نيا زمور ناخد 5 مجاونين قرانين زمر ما تخدم بزاف 5 ميلا تبغى مال زيت الزمور لا زمر ما تسخلطهم تخدم السنه مجاوين دوزكن زيت الزمور سنه مجاوين دوزكن الزيت سانغو
ثورة كايني ويني على الترويح تسخض كل واحد تخمر كيني ساعه البيتران تخدم البيتران باش يسهل تعجن هذا تخدم سيفاسني سينيك ساعه راه كاي ترويع كي قبل ومن بعد عجنا لاباطني سوا من يموزغلن ثورة كي مرويع ذيك أذرنوغ ثام جوتو تحت الملح ولا بقات الشعر مليح باش نتفق على لاباطني نون مليحات هكا وغنبداو هذا عجنا لاباطني نخمر امان يموزغلن شويه شويه حاشا ما لاباطني الا قد تكس قلبولني يعني الا قلا تسيلي بزاف بزاف تلصق نار بزاف تعقد ثورة كي تعجنا شويه شويه ومن بعد ما فكا كان تعجن غاكويس او نتسكنا مكلا قتيله ثورة ذيني ميت فوكا عجنا تدمغ البوليه مقران خمغا شويه زيت وزمر الزيت هكا خمس زيت صنغوكان باش نتلصق لاباطني ما تخدم تسرقس فهذيني ثورة نتسكنا لاباطني مكلا قتيله هكا ثورة عطيت كسر البوليه لاباطني الا قتيلي ليس ها هي وتلصق وخفيفف يعني وتجا غير نستخدم غير حول ومان خماغاس 30 سنتيلتر يعني زقليني غاوند 40 سنتيلتر كي خماغاس 30 باش تدفع كان كيسوسوا ها هي كيف موك لاباطينس تاك ليس هتدفع يعني الا قتيلي لاباطنيه شويه خفيفه باش البيتزا ندفع العريض هكا ثورة تخدم ذيكيا اسكوفريا سو طرشون وتجا اتاليا اما تاليا تقولها من بعد نكمل اتيد نخدم ثورة ميثولي هكايا احساس كسر لي غاز اتسرسع شوف البلون طرافاي تلقى تخمم شويه فرينه هكا ثورة اتسرسع اتمسلا اتخمر شويه الفرينه كان باش تلصق راه الا ما تمسلمت الا تمسلمت ترقيقات ماشي ترقيقات مليحه كيا باش نمشيو نديفغو كل يعني الحشو لا فارسنا تخمم ماكينه ثورة اكاين هكاك مسلخت خمرت ترقيقات هكايا كاس خمر لاصوص طوماط سوفل لاصوص طوماطيه هي اختي ديال كاين لقيت لي دار تخمر ولا لاباطيس مرمت اس ديفيزيم سون دو تخمم يعني كلش وحدت نا تخممت كان هكا في البريد ونتفاهم خلاص لاصوص طوماطيه خمرت كاش طوح الملاح والفلفل البركان ضرون زمر مسخمم شويه الكركمه هاثيا فاش درنوغ لافارسني تخمر كنزقليا الفلفل البصل الفوله كني بدنا زمر تخمم لافيون داشيا ما تبغى مالا لافارسيه أترقم تكسوفر أسرنوغ الزمورة ذيل الفرميج هكا
ثورة كاس درنوغ أزمور ذال كيخمغاس شويه وماني وزمورنا ذال باش تيك شطوحان زياده ني الملح باش يدي تساد ملحان سقط راس اش درنا ثورة فرماج زعما زعما ما تخمم وين تبغى كيساير شي دغر مثلا توز درنا فرماج السفلى كيساير شي دار كنا خمسي نكتبها هكا بالك لانك ديك تحبين راه لا فارسي وكيس يعني كولو نمشي هيك تحبي بيتزاينس يعني غادي نتحاول زمر ما ترومبلاسي مشوشي كنعجب فاش درنا شويه المعدن والسفل شونا عكية اتروليح سلاقل كان لق يعني تعجلتها باش تبغى غير لاباطني هكا لافاس ما تخمم لافاس وقلقات تخمم الميد الباغيه لقات تجم شويه الفيدزي باش نديت بزعاله هكا ثورة كاين كيما يتمسلا ترقيقات باسكو من بعد تنفضو بالفورة النوع التالية صافي باش تفغر بزاف تزورات سمحتيلي هكا ثورة اد دماغ الموس ويني البغاية لقات يعني لقات يلصق لاباطني باش نتل دايره كاسيم تسقط فمتك شويه هكا يعني باش بلا قرا ندير باس ملت الديا ونديفا كلشي يعني نتخمك الداخل ونديفا تتقلبها ثورة كي غتبدو غتبطوح ثورة كسغاز البغاية تتكملا يعني غتدوزو كندير شغل بيتزا غولي لي مرسو هكا بلاقات توضم بزاف تيمقرنا تيزورانين باش ما تنتلفور الكوشه ونتفغر بزاف تزوران تاعنا تقول بلاباط كان ثورة كاينه تيديكني دبزي كاين هكا لقات سبلاطير شويه هتايا مكاينه ساينه تمن زوثنيه فيهن تسنات هاتيكتيا ثورة عرس نتخمغاو كيف هكا حاشا ما فوكا لاباطينيا هكا استخدم مشطح باش بلاطينت ثورة كملا توضو هكايا استخدم هكا كني خماغيتيا
حاشا ما فوق على باطني. هاثاك ديجا يوثني وريت دونت ثاي تيسنات ثاي خما تينا خما سي كان ثملت شويه القهوه باش تسعى لا كولور يعني العالي ديال الريوف. زعما ما استخدم كان الجون دو يعني عيون ورا غني تملات واحد القهوه يعني فاش ما تخمم تملات كومبليت. تيتسوم 200 درجه. الفرن ولي لقى لي حما شطوح قبل لقاو ما تيتحمل 10 دقائق لافونس في 10 دقائق قبل. هكا اش نتخممك قلا الريوف ني هكا باش كان يبني غتشاور كلها ايش بحال ثورة عمل ذوبنت كويس تكلها تسكنا ما ذوبنت. هذايا مي تيتشوى ان شاء الله هم تعجب لا غسيت. خماس ازموره بركان شويه المعدنوس. ما تعجبون لا غسيت جسد لايك كي الميتير غير الكوشات فنتيا 15 مينوت 15 دقيقه. ثم على حسب الفرن نون على حسب الكوشه نون. الزمر ميلا خوانه خطير لقات ساعه سمكان ميلا ثواس دا ومزامس ثولي ثواس دا يعني غندوين كلاريوف ميلا زكواغيث السنسمك السر الشعل مفسنات زكواغ كان شويه في سوان سنسماس. ورا كاين ما تعجبونا غاسات جسد لايك بارطاجيت ابونيت على شين ما تعجبونا شين ايه هكا غندير تنمير صرتي مليليت ان شاء الله.